السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد مساكم شباب، حلقة جديدة من رائع الصيانة. حلقتنا اليوم راح تكون عن كودات السيارة، طريقة تشخيص الأعطال عن طريق قطعة OBD. راح تكون الحلقة مقسومة على جزئين. يلا نبلش. نشبك قطعة OBD 2 بمكانها، مكان فحص الكمبيوتر بالسيارة. نفتح السويتش، وفي عندنا بكون ابلكيشن منزلينه على التليفون اسمه كار سكانر. نضغط على برنامج كار سكانر وبنعمل له كونكت. وهيك بحكي لنا انه القطعة شابكة على السيارة. نيجي بنختار على ترابل كود على ريد، وهيك خلص طلع لنا العطل اللي هو مس فاير على سلندر 3. خلينا نشرح عنه شوي ونشوف شو هو. المس فاير بتقسم لاكثر من شغله، فاحنا عشان نبلش من السهل للصعب بنبلش اول خطوه دائما بنفك اول اشي غطاء تبع الكويلات والبواجي. نيجي بنعد من عند جنزير الصدر او قشاط التايمينج او بكرة الكرنك، بنعد 1 2 3. هي المس فاير اللي عندنا على الثالث. احنا الطريقة السهلة اللي اول شيء بدنا نبلش فيها، بنمسك الكويل، نفك الكويل رقم 3 ورقم 1. بنبدل بيناتهم. حطينا 1 مكان 3 مكان 1. ود نجمع البراغي، نجمع الغطاء زي ما كان. وبنعمل على الكار سكانر كونكت. اضرب الكود ريد، راح يرجع يعطينا على السلندر الثالث. راح نعمل كلير. هيك مسحنا الكود عن السيارة، هيك بطل موجود الكود على السيارة. طبعا احنا اللي عملناه بدلنا بين الكويل الاول والثالث عشان نعرف العطل بالكويل ولا لا. طبعا نرجع بنفحص السيارة بعد ما نمشي عليها فترة، يرجع تشيك انجن عندنا، نفحصها. اذا اعطانا المشكلة بالسلندر الاول معناته المشكلة بالكويل، بنفك الكويل وبنغيره. اذا طلع عندنا لسه مشكلة بالسلندر الثالث معناته احنا راح ننتقل للخطوات الثانية في الحلقات الجاية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.